هل انا في شعوري بانني انخدعت؟ اشعر بانني انخدعت. الاطارات الجزائرية، الاطارات بصورة عامة، وهذه فرصة تعطيها لي، ما تحطوش راسكم لانكم خدمتوا في الفترة تاع بوتفليقه.